السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده احنا هنعمل ريفيو عن مايكرويف ال جي نيو شيف سمارت انفرتر. هو 1200 واط. انتي بكتيريال ايزي كلين. هو ضد البكتيريا وتنظيفه سهل جدا. دلوقتي هنتعرف على الحاجات اللي احنا ممكن نعملها فيه. ناس كتير عارفه ان الميكرويف للتسخين بس، لا، الميكرويف فيه حاجات كتير احنا ممكن نعملها. اول حاجه ده هنا اول قائمه، احنا هنا بصوا دي لوحه المفاتيح، انتوا شفتوا كده شكله من بره، دي لوحه المفاتيح. ريهيت وبوبيولار منيو وسوفتن وميلت وبروف وكيبورد، وفي هنا الباور والانفرتر ديفروست، وهنا البلس والماينس الزائد والناقص دول ان انتي بتزودي الدقايق اللي انتي عايزاها، او ان انتي بتختاري البرامج. دلوقتي هنشرحها بالتفصيل. وهنا في كلير وانتر، دي الزراير اللي موجوده في هنا الميكرويف ده. الزراير اللي فيه مش على الباب من بره، الزراير يعني هو الباب كده كده بيتفتح، في هنا حته مجوفه اهي كده، بنعمل كده منها وبيتفتح اهو. تمام. وهنا دي الساعه. هنا بقى احنا بنختار اول حاجه، هو هنا مكتوب برضو الحاجات بالتفصيل. هو ما كانش معاه جاي معاه كتالوج عربي، ف الكتالوج اللي كان جاي معاه كان انجليش بس. خليكم معايا لاخر الفيديو وهعرفكم بكل المنيو دي، اشرحها لكم واقول لكم كمان ممكن انا بعمل فيه ايه غير التسخين طبعا بس. والمنيو دي كمان هنشرحها. هي المنيو دي هي المنيو دي، بس هنا قايل لك ان الحاجات اللي ممكن تتعمل فيه. ده مايكروويف وفرن في نفس الوقت. تمام. اول حاجه هنشرح الانفرتر ديفروست. تمام. من هنا بنيجي هنا عند القائمه دي، بنختار الانفرتر ديفروست كده، بندوس عليه، هو تاتش، فبيقول لي انفرتر ديفروست اف 1. او هنا انا لو انا عايزه بقى مش عايزه اف 1 فبزود من هنا اف. هنا بختار بقى، انا اخترت مثلا اف 1 فبختار الكيلو جرامات، انا مش عايزه اف 1. تمام. هي الانفرتر ديفروست القائمه بتاعته بيعمل واضحه كده بالنسبه لكم. اللحمه رقم 1 اللحمه 100 بوليتي، يا ريت اكون بنطقها صح، والفيش والبريد. هنا اللحمه والفراخ والسمك والعيش. انا بقى هنيجي هنا هندوس انفرتر ديفروست. تمام كده اهي، فجاب لي ايه؟ 1 اللي هي اللحمه. لا انا مثلا عايزه اعمل اسيح فراخ، هدوس كده مره كمان، هدوس مره كمان للسمك، هسيح سمك، هدوس مره كمان لتسييح العيش. تمام. هنا بقى عد الكيلوهات اللي عندي، 1 أو 2 أو 3. تمام. 300 جرام، 400، 500 على حسب ما انا عايزه. تمام. خلاص احنا كده شرحنا المنيو الاولى. تاني حاجه ريهيت اللي هي قعده التسخين اهي، بيعمل لي 7 حاجات، بيسخن لي 7 حاجات. تمام. فبنيجي هنا عند الريهيت اهي كده. تمام. اهو جاب لي رقم ايه؟ 1. ثواني، ايوه كده وضحت. رقم 1 فبدوس ايه؟ لا انا مش عايزه 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. هما ال7 8 منيو فيها. انا مثلا رقم 1 اهو بدوس كده للحاجه اللي انا عايزاها. تمام. بعدين ايه؟ بقفل مثلا 2 كاب. تمام. وبعدين بعمل ستارت. تمام كده بيبدأ هو يشتغل. خلاص انا بقى هعمل كلير عشان خلاص مش عايزه كده. تمام. هو الريهيت هنا بيعمل لي زي ما قلت لكم 8 منيو. البيفرج اللي هي المشروبات والكسر اللي هي اي حاجه فيها
طبق كده اللي هي الاطباق الطواجن. الطواجن تمام، انت حاطه اي حاجه في طاجن وعايزه تسخنيها. وبعدين دينر بليت اللي هو طبق العشاء، والمافن والباي. المافن طبعا كلنا عارفينها. الباي اللي هي الفطيره والبيتزا والرز والسوب الشوربه. تمام. هنا بقى دي المنيو البوبيولار منيو، دي القائمه الرئيسيه دي بتاعت الاكلات. انت الاكلات اللي انت ممكن تعمليها فيه، عشان قلت لكم ان ده مايكروويف وفرن في نفس الوقت. هنا بيعمل كذا حاجه. احنا خلاص عرفنا البوبيولار منيو دلوقتي. عرفنا الريهيت. هنعمل دلوقتي على البوبيولار منيو. بندوس كده مثلا، هي فيها 4 قوائم، وكل قائمة فيها 4 اختيارات. شايفين هي قد ايه؟ فاحنا بنعملها ازاي؟ البوبيولار منيو 1. تمام. وبعدين بعمل انتر. 1 ولا 1 1 ولا 2 1 و3 1 ولا 4. تمام. معلش اسفه رجعت لكم تاني، بس البنات يعني بيعملوا دوشه. اخترنا هنا كنا في البوبيولار منيو. تمام. قلت لكم ان فيها 4 قوائم، وكل قائمه فيها 4 اختيارات. بيعمل بقى حاجات كتيره جدا. بيعمل ورق العنب والكبسه، وجايب لك في الكتالوج بقى كل طريقه حاجه يعني بتتعمل ازاي. بس طبعا انتوا شاطرين ما شاء الله، يعني مش محتاجين الكتالوج، واكيد بتعملوها من غير الكتالوج. تمام. اهو بيعمل حاجات كتيره اهو. هنا ورق العنب والكبسه والرز بلبن، الرايس بودنج والسافرون رايس اللي هو الرز بالزعفران، فرنش اونيون سوب، والراتاتوي، سباجيتي بولوجونيس. ملناش دعوه احنا بالحاجات دي طبعا، احنا بنسخن وخلاص. وكسكسي. وبصوا بيعمل حاجات كتيره. تمام. وفراخ بالكاري. هو كاتب كل حاجه الطريقه بتاعتها. تمام. خلصنا كده المنيو دي. بعدين في اللي هي السوفتين، اللي هي الباتر والكريم تشيز والايس كريم والميلت، تسيح الباتر والتشيز والشوكليت. وفي اللي هي ان انت بتعملي في الزبادي وفي الحاجه ان انت تسيبيها دافيه جواه، اللي هي الايه الكيبورم. هنا يبقى عرفنا الريهيت والبوبيولار منيو والسوفتن والميلت والبروف والكيبورم. تمام. وهنا عرفنا الانفرتر ديفروست، وعرفنا الماينس والبلس، ان انت الزائد او الناقص بتزودي منه الكميه او بتقللي. تمام. وهنا الباور. ده بقى الباور. هي هنا لحد 1200 واط. هنا برضو من الماينس والبلس، من الزائد او الناقص بتدوسي عليه كده. مثلا هي 1200 واط، هي هنا 10 20 سوري انا اسفه. دوسي على الباور، هي 1200 واط. هنا 1000 واط، هنا 700 واط، هنا 400. هي كل حاجه بقى انت هتعمليها على حسب الواط اللي انت عايزاه. انت مثلا مش عايزه واط كبير، يبقى هي من 200 واط ل 1200 واط. تمام. وهنا بقى على حسب، مثلا انت هتعملي حاجه على 1200 وبعدين بتحطيها وبعدين بتدوسي كده. تمام. الدقايق مثلا 40 50 دقيقه، وممكن تدوسي كده بس. بصوا دوسه طويله كده. هو شايفين بيزود ازاي؟ بيزود طول ما هو ماشي بيزود. تمام. وبعدين مثلا بتعملي كلير تاني. لو انت بقى عايزه تعملي، هو كمان في حاجه ان هو لوك تشايلد. تمام. او تشايلد لوك تقريبا. بتعمليها ازاي؟ بتبقي قافله كده. تمام. وبتعملي كده، بتدوسي هنا على الستوب او الكنسل. بصي بيعمل لك مهما بصوا الاطفال يدوسوا يمين شمال مش هيعمل حاجه، اي حاجه خالص. عايزه تشتغلي تاني بتدوسي برضو نفس الدوسه الطويله بيشتغل تاني. هنا بيزود بال10 ثواني. تمام. اللي هو البلس او الماينس اللي بره ده. بصوا كمان ممكن تعملوا كده او ممكن تعملوا كده. تمام. يعني اللي هو ايه، انا مثلا اهو 10 مثلا، وهعمل كده لحد ما يزيد ل 83 دقيقة. هو بيوصل لحد 90 دقيقة باي ذا واي، يعني لحد 90 دقيقة. تعملي فيه الحاجة لحد 90 دقيقة.
وهنا زي ما احنا عرفنا ان هي هنا كده بتقلل كده بتزود. تمام. وهنا بقى لو 30 ثانية اهو هيشتغل. لا انا هوقف كده. تمام. احنا دلوقتي هنروح بقى لمرحلة احنا ننضفه ازاي. تمام. يلا خليكم معايا.